امين اختي. فاطمة الزهراء، على شكون انت اللي غادي نوريك؟ شنو عطيتيني اليوم؟ جبتي لي شي حاجة اللي غادي نوريه ليك؟ شكون بصفتك؟ شكون اللي غنوريك؟ شنو استافده انا معاك بعدا؟ اللي يلا دابا والله تصيفط لي سبع تنوريك الكاغيط الزواج، الا ما وريتوش لك راني خليت الدل. صيفطي سبع نوريه لك. رمي لي داك الصاك، دخلت عليك بوجه الله. صيفطي دابا سبع نوريك الكاغيط الزواج. يلا وتحداوني، واللي بغى يعرف صيفطي سبع وتفرجي باش نوريك الكاغيط واش كاين ولا لا. والله اختي هاجر هادشي هذا اللي بغاوني نولي فحالهم، حيت طالعين دوك النقافات ديالهم كتكتب ليا ام لوجين. لا اختي لا، ايوا حيت هي قالت لي وريني. اختي علاش نوريك؟ انا شنو نستافد منك؟ انت شنو تستافد منك اللي غنوريه ليك؟ داكشي كيتورى في القانون، اي حاجة كتورى للقانون، يعني انت ما كاينش لاش غنوريك. انت شكون؟ شنو عطياني اللي غنوريك؟ داكشي كيتبين في نوريك، داكشي كيتورى للناس اللي، اما انت شنو؟ عندك الحق. ونيش انا اختي هاجر والله وحده دابا كنعرفها من عنده من نيت، من هذوك اللي قال لك جاهم السبع وما بقاوش كاع الناس كيخويو عليهم التيك توك حتى 4 الصباح. انا ما نقدرش، انا حدي حد 11 12 كنعس، ما نقدرش نبقى سهرانة بحال الشيخات، ما نقدرش. اما انا ماليش عندي ولدي كبير راه فيا، ما نبقى شاده اللايفات بالليل ونبقى كبيسو، ما عندي دراري صغار اللي غادي يبرزطوني، ما عندي حتى شي حاجة، ونبقى ندير اللايفات كاع ما درناهم كاع. لكبرياء جنويه اختي. واختي تعطلتي. قلت لي قبيلة غنكتب لك السلام، كاع ما كتبات حتى حاجة، كاع ما دخلات. واحد الخاتم الذهب قال لك مشى اليوم، على نساو من رهنوه، نساو باش رهنوه حيدو به عند اختي النيت، وحيدو به قبيلة وانا كنصيفط لك. صافي دابا عاد عرفتك، اسمحي لي من الصباح وانا كنساينك. عطيت كنزها. نزهة امها عطيتك، جاوبيني. وامها هيدي صحاب الارقام. وهي دابا تبغيت نهضر في الموضوع عاد جاو صحاب الارقام. لا يفلح الساحر من حيث اتى. وبصح اختي، وتا السحور كيتقلب على بنادم، كيشد ليه واحد المدة، ولكن كتوصل واحد المدة كيتقلب، ما كيبقاش يتقلب على اللي دايرو. انا بالعكس خوتي البنات كاع ما كل وحده مسهل عليها الله بدارها، ما كتجيش على كيتبلوك اللايف. كنتفرج في الفيلم. قالت لي علاش كتشوفي لهيه؟ كنتفرج انا، ما كاينش، انا غير بوحديتي، معايا بنيه صغيرة وولدي راه هو. كنتفرج في الفيلم، تصحاب كان واقفة عليا اختي كتقراني، كتقول لي نقول شنو نقول، اش تقولي اش تقولي. لا، انا كنقول داكشي اللي في راسي. بنادم ديك الهضرة كاملة اللي قال. ماشي ديالو. كاع داك الناس اللي كيعرفونا قال لك كاع داك الهضرة اللي تقالت ماشي ديالها، غا بلوكي صحاب الارقام. هيدي التعليقات. هاي ماما، حيدي الكومنتات ودوي على خاطر. ها؟ نحيد الكومونتيرات وجه الناس اللي كتبان فيهم. حنا غير ثلاثة د البنات، حنا غير ثلاثة، غير ثلاثة. كاين الفرق ما بين ثلاثة وكاين الفرق ما بين شكرا اختي نسيمة. oui ساره. سلام اختي مريم. سلام اختي، ça va؟ لاباس عليك؟ سمحي لي معايا دخلت انا من الخدمة وهداك الشيء. سلام سلام عليكم الناس. كي دايرة اختي فاطمة؟ بخير لاباس عليك؟ كي بقيتي شوية؟ ça va الحمد لله. انتي ça va بعدا؟ كتسمعي ليا الهضرة ديال الناس اللي ما عندهمش ال niveau ديالك، je te jure. الو. الو اختي. oui كتسمعيني مزيان؟ كنسمعك. غير 7 sur 7، 7 sur 7. عرفتي ساره، انا ما كنطلعش انا في ال live ديال الناس وداك الشيء، بغيت عاد نطلع في ال live ديالك parce que بزاف. تفرجتي في اللايفات في اليوتيوب؟ اه تفرجت اختي في هذاك الشيء كاع، ما دير هذاك الشيء في راسك. انا كنعرفهم، انا هاد الناس هادو كنعرفهم وما كيعرفوني. انا شنو داروا لي؟ انا من برا ومن شي من الفاميله ديالهم وما كنعرفهم، كنعرفهم ودمت. عرفتي داروا لي شي حوايج خايبين. انت كتعرفي ماما؟ وانا كنعرف ماماك مزيان، وانا ما جيت عندك ساره، جيت عندك شفت انا داكشي كله. ماما وماماك مزيانه، واحد مرا لا عمارة دار، مرا باداب. سمحوا لي الناس، ما كنعرفش نهضر بالعربية مزيان، mais الناس اللي كيسمعوا كاينين هنا غيسمعوني ويبداو يعيطوا ليا ويعيروني. ها مين يعيرك؟ شوفي باقا شاده الاوديوات الاخرين، شديتها هادو داكشي اللي قلتي. عندي كلشي يا ساره، عندي كلشي انا، mais انا ما غاديش نهبط ال niveau ديالي عليهم هما. ها انا كيعايروا ليا ماما وكيعايروا ليا بنتي المريضه، بنتي المريضة عندي les vocaux وعندي كلشي كيعايروا ليا في بنتي. le moment هما اللي شدوا الخير، اللي شدوا الفلوس، اللي شدوا ال matériel، اللي شدوا البيسيات، كيفاش كيقولوا هما البيسيات. ها هما عارفين كلشي داكشي اللي درت معاهم. الكرا الاخرى اللي كرات الدار، شكون اللي كرا ليها الدار؟ شكون اللي شد ليها الدار؟ انا. وفي الاخر كيصيفطوا ليا، بديت كنهضر مع الناس اللي مخاسمين وبداو كيعيروا فيا انا، حتى انا عيروني يا ساره، ما كنديرش انا داكشي. انا دابا غيبداو، انا عايز سمعوا ليا الصوت ديالي، غيبداو يعيطوا ليا بالنمرات ديال ما عرفتش، هما عا كيعيطوا ليا، عا كيشوفوني كنهضر معاك وكنهضر مع شي بنات اخرين اللي كيعرفوا هما، عا كنهضر معاهم كيعيطوا ليا وكيحطوا ليا عا بالمعيور. علاش؟ parce que هم الناس ما دابا هما ما خصوش الناس يعرفوا الحقيقة فيهم هما، هذاك الشيء كله اللي كيقولوا فيهم هما، وكيقولوا الناس ها شنو كاين شنو كاين شنو كاين شنو كاين. حشومه بزاف، حشومه بزاف اللي كتهضروا على ملائكه، كتهضروا على الملائكة، حشومه بزاف بزاف. دري صغير. أنا هضروا لي على دري بنتي. صغير بدات ودري صغير ما دار دري لها صغير والو، وانا ما دار لها بنتي، والو. انا بنتي مريضه، انا بنتي مريضه، انا عايشه في فرنسا، انا بنتي مريضه وكيعيروا ليا في بنتي، بنتي كيعيروا فيها يلا، وكيعيروا ليا في ماما يلا. قولي لهم وكيديروا ليا بعدا. في les menaces كاع، هما كيديروا ليا في les menaces، les menaces. ميلينا. عرفت ها؟ ميلينا، ميلينا، قولي لهم شكون بعدا انتيا، قدمي للناس راسك. هاد السيدة هادي راه كتعرفهم وفايته دايرة معاهم مزيان، قدمي لهم راسك. انا كنهضر، انا في الاول كنتفرج في هذاك الشيء ديالهم، ومع هما كيقولوا حنا ما عندناش وحنا ما عندناش. قالت انا كندير خير، انا عايشه في فرنسا وكنبغي ندير خير، انا كندير خير مع الناس بزاف. ها هما طاحوا ليا خايبين ومع فيهم الكذوب. كندير معاهم مزيان، وفي الاخر شافوني انا شفت بداو كيهضروا شي على شي ناس، وهذاك الشيء كيقولوا ماشي بصح. درت فيهم انا، قلت لهم علاش كديروا هذاك الشيء اللي كديروا ماشي مزيان. وفي الاخر بداو شافوا شدو تا كلشي. انا شدو مع بعدا انا شدو مني بزاف، وهما كيقولوا حنا حطيتيني عند انا عندي كلشي، عندي الدليل وعندي ال mandat وعندي الفوتو ديال السكاني ملي مشاو، وبزاف بزاف بزاف. انا داروا ليا بزاف، واخا معليش، ربي كبير، ربي كبير بزاف. ودابا غتشوفوا الحقيقة فيهم هما وماشي انا. كون كنت انا نقول انا معليش، نقول انا كدابه كاع، mais ماشي انا، بزاف ديال البنات. ها انا اللي غنهضر parce que البنات اخرين ما كيبغيوش يهضروا parce que ما غاديش يطيحوا في ال niveau. دابا انا طايحة في ال niveau ديالهم parce que كنهضر عليهم وما عارفين شكون انا. دابا غيبداو يعيطوا ليا، دابا غيبداو، دابا نصيفط لك يعيطوا ليا وكيصيفطوا ليا les vocaux كيعايروا فيا وكيعايروا في السيد. واحد البنت، انا ما كنبغيش نقول السميات، ما غاديش نقول السميه، mais هما عارفين كلشي، هما كاينين هنا وكيسمعوني. ودابا عيطوا ليا، عيطوا ليا، خليو ليا المعيور، عيروا ليا بنتي المريضه، بنتي المريضه، عيروا ليا بنتي المريضه، وعيروا ليا في ماما، ها في ماما انا بزاف. حتى انا ما خلات ما ولكن ما ضراتنيش داك الهضره، والله ما ضراتني، ضرني لا غير ما ولدي. كيضرنيش هذاك الشيء، انا ولدي تعيريني انا وداك الشيء يعيروا وديك فيا الهضرة اللي انا. قالت لولدي، وداك الهضرة اللي هضرات ليا على امي كذوب. حنا تي الا قلنا شي حاجة راه حقيقه، ولكن راه تا هضرات فمي. حنا عندنا audio يات كيفاش اختي فاطمه، كيفاش تنوضت وهضرت، صيفطات audio يات خايبين الناس. راه عندنا اختي، عندنا audio يات، عندنا كلشي. انا حماره غنجي وغنهضر. عندك. انا ما كنخافش، انا عندي النيشان، انا ما كنخافش. mais هذاك الشيء اللي كيديروه هما حشومه، حشومه، ما كتعرفوش الله. انا عايشه، انا مجوجه بفرنسا، un français، وانا عارفه اش كنقول بفمي، ماشي ما كنقولش الكلمات خايبين وما كنعيش. انا عرفتي مهم. اقسم انا بالله غنهضر. اختي، هذيك اللي أنا كتقول غنقول لك عليا حاجة. كتقول عليا انا غير فاعله وتاركه، اقسم بالله اختي كيفطروا بالكلام الخاسر، لا هي لا راجل. وخليهم يقولوا انا جيت عندك. الكلام ما انا كاين غير جيت الفم عندك الخاسر. كنعرفك انا انت. عرفتي فمها كي دايرة اختي فاطمه، فمها طواليط. راك انت عرفتيها، هضرتي معاها وعرفتيها. انا عرفت كل شيء، عرفتي عندك ال château اللي عندك انت كاع، هما كيهضروا على دارك وكيهضروا على السطح ولا كابينه، حاشاكم، وحشومه بزاف. انا مشيت، انا هاد البنت ساره كنعرفها، مشيت عندها شفت بزاف ديال الحوايج، العمارة دار، هذاك الشيء اللي كيكون في القلب ديالها كتقولها وكتهضر مزيان. واختي اختك كاع ما نهضروا فيها. علاش؟ parce que اختك ماشي ال niveau ديالهم، اختك مزيانه، عرفتي اختها مسكينه خدامه وعندها واحد الدار فيلا قداش كاع ما نهضر. علاش؟ parce que كتموت منها، كتموت منها، كتغير منها في قتلها. Oui، كون كانت هي تقدر تاخذ ليها راجلها وتاخذ ليها تكون في بلاصة اختك لا تديرها. وانت راه قالت بنادم، قالت لي انا غنبقى نكذب عليها في اللايفات باش راجلها يدابز معاها، وراجلها جاب الله عارف كل شيء، قال لك والله لا دابز معاها في طريقك. وداك الخانز اللي كيوصل لك الهضرة قال لك راه دابز معاها في ال live الاولاني تناقشوا، اما دابا من شاف هذا الشيء هذا ولا كيتفرج قال لك والله لا دابز معاها على وديتك الخانزه. واش هو غيخلي ولدو على وديتك انت؟ راه ما يمكنش. لا لا، هما كيكذبوا فيهم الكذوب، هما عايشين بكذوب وكينعسوا بالكذوب. شنو شريتي ليهم؟ شنو شريتي ليهم فاطمه؟ شنو شريتي ليهم؟ واشري، هما عارفين انا ما كنبغيش، انا كنبغي نوري الناس، انا عندي الدليل، عندي كلشي، عندي les factures، عندي كلشي. دابا الهضرة واخا الناس يسمعوا الهضره، هما الناس كيبغيو الحقيقه، كيبغيو الورقة مكتوب في هذاك الشيء. هما عارفين الخير، ما كينكروا لهم الخير. الخير انا اللي كنوض في الصباح وكنعيط للسمسار وكنعيط لمراد الجور وهداك الشيء باش يخرجوا من هذا البيت هذا ويمشيو يسكنوا في الدار كبيره. ها قالوا لي عيطوا لي، انا عندي الفيديوهات كيشكروا فيا، كيقولوا هذاك الشيء اللي درتي لينا، احنا عندنا الساروت، لا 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 خلصي. كنت انا نخلص لها الكرا ديالها parce que هي ما عندهاش. يلا، وعندي الدليل، عندي كل شيء، وعند حتى المدار وكاع السمسار ونجيبو يهضروا ببلاصتي يعرفوا. هما كيعيطوا ليا، كيقولوا ليا، هما كيديروا صداع في الدار، كيهرسوا الحيط، كيهرسوا بزاف بزاف. هما عا كتخاصمي انت مع وحده كيخرجوا كلهم، كلهم عيروني كلهم. سمعت حتى الام حتى هي. انا ما كنبغيش نهضر، انا ما كنهضرش. الام اللي عايرت بنت والام اللي عايرت بنيه صغيرة مريضه، سمعت كل شيء. اختي. شفتي الام اش كتقول على بنتي، اش كانت كتقول؟ الاخرى اللي قالت لك انا غنمشي نهضر مع راجلك ومشي نهضر مع خوك، واخويا كاع ما كيفهم الفرنساويه، وراجلي حتى هو، راجلي من خارج، هو من داك الشيء خارج. حنا مربين، سمحي لي، يلا حنا مربين، stop. ايوا اختي، حسبي الله ونعم الوكيل فيها. Si, je vais la manger. Ah bah si, bien sûr que je vais la manger. سمحي لي، راجلي كان كيهضر معايا وبزاف. ساره، هذاك الشيء انا بقى فيا الحال parce que هذاك الشيء اللي كيقولوا عليكم نتوما ماشي بصح، parce que الناس ما عايشيش معاكم. كون الناس كانوا كيعيشوا معاكم يشوفوا الحقيقه. الناس الهضرة كدير والو، لا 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 والو، خاص الناس يشوفوا يسمعوا دابا انت شنو بان لك ما بين ماما والام اللي هضرتي معاها والام اللي هضرتي معاها؟ شنو ما بين لك ما بين الامهات بجوج؟ لا لا، ما كاينش. امك كتعرف تهضر، كتهضر باداب وكتهضر مزيان. حاجة ام الاخرى لا، ما هي كتعيري يا بنتي. يلا هي غادا مشات للحاج ولا العمره، وكيفاش كتعيري ليا لبنتي وكتعيري ماما؟ انا ماما كاع ما داخله. ماما ديالي كتعيريني انا، ماما كتقول لي انا ساره، ماما كتعيط ليا كتقول لي نشحفك، كتقول لي انت اللي درتي خير معاهم، يلا بداو كيعيروا فيك دابا. اختي ميلينا، وسمحي لي بزاف حيت على وديتي انا سبوك وعايروك وصيفطوا لك داك الشيء النهار اللي ناض الصداع، داك النهار اخر مرة باش ناض الصداع، باش انا اللي سبابك باش داروا لك داك الشيء. درتي live في يوتيوب وانا جيت عندك بغيت نهضر معاك. ليهم على داك الشيء الاولاني قبل ما تعرف، قبل ما نهضر معاك انايا ولا تعاودي لي داك الشيء الاولاني. هما عيطوا ليا وسمحتي كل شيء. شنو داروا ليا بالمعيور الام تل البنت صغيره، يلا. لينا البنات راه فاطمه، فاطمة بالعربية ولكن سميتو راه ميلينا. مع نتوما كتسمعوا هذاك الشيء، انا نقول لكم انا مشيت للمغرب وانا عندي عائلتي في المغرب ولا باس عليهم، وانا ما كنبغيش ندير الصداع parce que انا مربيه، d'accord؟ ما كنبغيش ندير الصداع بينات الناس وهذاك الشيء، الله ما كيبغيش هذاك الشيء. ها mais دابا عيطوا ليا، صيفطوا ليا الفوكاوات كتعيروا فيا ها دابا نتوما كتسمعوني، نتوما كاينين هنا. ها دابا عيطوا ليا، خليو ليا الفكاوات. كنت كتعيروا ليا امي وبنتي، بنتي المريضه. ومعليش، انا عندي كلشي بعدا، كلشي، انا عندي كلشي وهما عندهم كلشي. هذاك الشيء اللي كنتو كديروا ليا في الواتساب هما عندهم. مسكينه، وهي غير هي فاعله خير، ما خلا شنو قالوا عليك، كمايه، قالوا عليك سكيريه، ياكي؟ اه، قالوا لي هذاك الشيء كله، وانا دابا هذاك الشيء معليش، انا كمايه، انا كنشرب الشراب، ماشي شغلكم هذا. انا ربي اللي كيهضر ماشي نتوما، parce que نتوما فيكم هذاك الشيء. يلا نتوما فيكم هذاك الشيء ونتوما قلتوها بفمكم، بفمكم قلتوا لي. انا كون بغيت نهضر نهضر لكم هنا في هذا ال live. لا لا، ما تهضريش في هذا ال live، خلي داك الشيء، خليها. Voilà، انا ما عنديش قناه، ما عنديش يوتيوب، ما عندي حتى شي حاجه، حتى شي حاجة ما عنديش. وانتوما كنتو كتعيطوا ليا في الواتساب وعندي كلشي، وانتوما عارفين عندي كلشي، وبديتو كتعيروا فيا وكتعيروا ليا في ماما وكتعيروا ليا في الفاميلتي. معليش، ربي كبير، ربي كيكون كبير. نتوما ما كتعرفوش ربي. ودابا ربي ان الله يمهل ولا يهمل. هما كيقولوا عا كيبغيو يتخاصموا مع الناس، كيقولوا لهم كمايات، انا l'extase. انا نتوما كتعرفوا شي كارو، كتعرفوا شي l'extase باش تقولها بفمكم، نتوما كتعرفوها. ما كانوش كيعرفوها بصح، وما كانوش كيعرفوها ما يقولوهاش بصح. كاع ما يقولوها، كون كان ما يعرفوش هذاك الشيء كاع ما يقولوها. هما عارفين هذاك الشيء، عارفين شنو هو الشراب، عارفين شنو هو الكارو، عارفين شنو هو l'extase. ودابا اختي فاطمه، اش غادي نقول لك؟ دابا خرجت واحد المراة كبيرة تتقول لك بانني انا شدتني عندها في الدار وجيت عندها موسخه وكتهز لي داك حوايجي بالعود، حتى لهاد الدرجة هادي غتهزي لي حوايجي بالعود وغنبقى عندك، وما خلات ما قالت. واحد المراة كبيرة ما خلات ما قالت، وانايا غنخلي اختي فاطمة دارنا نعس فيها في الدروج 5 étages، وغادي نمشي لبنادم نعس خمس، شنو غادي نقول لك، ستة النفوس وراجل نعس بوحدي. شوف، بيت غنتزاحم معاكم انايا، بيت واحد اللي مفرش غنوض نتزاحم معاكم. علاش كتكذبي على الناس؟ علاش النهار اللي جيت عندك، جيت عندك يومين، يومين انايا جيت الصباح كامل كنضل خارجه انا وبنتك تنجيو حتى الليل، ما نكذبوا ما حتى شي حاجة انا وياها. ما تبقايش تكذبي على الناس وانا شديتك وانا لا لا لا، كيتكذبوا دابا هما كيهضروا دابا هما دابا هما سمحي لي ساره، سمحي لي، دابا هما ثلاثه هما، وحده مزوجه وحده، ثلاثة هما شداتهم 15 يوم ونوضوا لينا الصباح تما في الشمال والشوهه، وش نقول لكم، المرايشه، واحد اش غادي نقول لك، واحد الهياط كما قال لهم ربي منين جيتو. حنا نهار عرفناهم بعد عمرهم ما سافروا. نهار اللي جات، نهار كان الوالد ديالي خدام في الشمال، نهار بغاو يمشيو للشمال كيتسحاب لهم مساكن تركيا. فاجأ طليق الفنانة المغربية دنيا باطمة المتابعين ديالو بمنصات التواصل الاجتماعي بالتصريح الأخير حول اعتقال الفنانة دنيا باطمة وأم البنات ديالو. وكشف الترك على أنه ما كانش كيتمنى السجن لطليقته الفنانة المغربية دنيا باطمة رغم الخلافات والصراعات اللي كانت ما بيناتهم واللي شهدتها العلاقة ديالهم في الآونة الأخيرة. وقال الترك عبر بث مباشر بحسابه الرسمي بموقع تيك توك: أنا لا أتمنى السجن لا لحبيب ولا لعدو، متمنيا الفرج لباطمة وكذلك الصبر لعائلتها ومحبيها.